المليح. المليح يبطأ. شيء في وقته باهي. Ça va؟ يعطيك الصحة على l'invitation. ديما مرحبا بيك، you have open invitation. والله عندك invitation مفتوحة سا هاك عرفت الدار، وقت ما تحب تحدى تحدى خويا. Ça va؟ ان شاء الله زين اخويا، باهي برشا يتعمل فيه. باهي الركشة. هاي trust the process. قابلك في ها الكعبورة هي. Oui. شمبري. ما باهي، انا بدي نتفكر ديما كيكا كي بدينا زاد coin صغير وبدينا بيه وتلمت العباد، وكيكا تبدا الافكار الكبار تبدا من بلاصة صغيره، راه بالحق معناها فعلا انك تمن بها، معناها هذاك اللي بيه الفايدة. يا خويا ان شاء الله ديما شيخين. Empire اليوم بحذينا، جانا في اخر 10 اواخر في رمضان، في اخر 10 ايامات في رمضان. باهي باهي باهي، ركشه باهيه، احلى شبيبه. تحياتي ليكم خويا، عندكم ليلة live live خويا، خليه هكيك، خليه في المهموت، خليه في المهموت يا خويا. شيشة ليه يا ودي؟ شيشة من بعد هذيك، توا ركشه خويا. تحياتي احلى شبيبه، مرحبا بكم. لينوش هكا ويزيو بلا تصفيق الاولاد. شدوا بعضها الولاد. شاد التصفيق وفلام، توا كان تقول لهم فلام والله يترشقوا فلام، عندهم البوكا كل شيء خويا لهنا. communauté كبيرة تبارك الله. شبيبة كلوشارات، ديما نقول شبيبة في كل شبيبة. القارات. ان شاء الله يعرضك واحد هكا يقول لك شبيبة صاحبي، يعرضك يوم باي شعلوه. فلام يا craquage خويا. ولا لا. ويروح شنو الامور؟ Ça va؟ والله الحمد لله خويا، لاباس انت؟ باهي، تعدى رمضان. باهي رمضان ديما باهي. خفيف، ها؟ خفيف سنين. سنين رمضان خفيف حسيته حتى. خفيف الحقيقة، عمال ماشي وباش يولي خف الحقيقة توا، surtout ماشي وتبرد شوية. تبرد هاي برد. اي ولات خفيفة ما عادش رمضان شتاء ولا رمضان صيف؟ والله كل واحد وجوه الحقيقة. في رمضان صيف قاعدة ومدينة ها؟ تك تك يذن زاد وكل. باهي رمضان صيف. والرموقة والعباد. الناس كل تخرج. توا تبرد تك تك تسكر الدنيا، ما عنده جو اخر زاد. صحيح. بكري وركشة ركوشة ركشة. باهي. هاي تاع العباد تعمل ركشة نتاعها. وسيما خفيف، تحس العباد زاهية في السخانة صاحبي يعارك وديما يهبطوا هكا تصوير. صايم صاحبي tension. اي كان تاكسيستية في centre-ville. ديما. تابوني. ديما ديما لا كلمات خويا، ديما تشد بعضها. احلى شبيبه، merci beaucoup. كالفلام ما يطفيهم لن تعاقبوا جماعتين ما نحلوش live. ويكلوا ال live الجاي. شنو هي الامور؟ والله الحمد لله، انا جينا بحذاك. خويا مرحبا بيك، مدينة كاملة ياسمينيه ترحب بيك خويا. اول مرة تجي المدينة ولا جيت قبل؟ نجي ديما، عندي صحابي لهنا في الياسمين. بلا. في المدينة، والله انا زاد الاصل الاصيل نتاعنا لهنا من برج غربيل. برج غربية لا الفخور. كيكلي. قدام. معناها نحن لهنا ريت هذا كل بالي وانت ماشي. هاي حي بالي هاي. هذيك كل اصلنا معناها قديم الاولى بكل عائلة فارغة موجودين كانت لهنا. هاي. قبل ما يتعمل السبيطار يا دي تي كانت صحيح. تراكري راكرك فيها المياه الشيرة هذيك هذيك. الشيء هذيك الكل، donc معناها في الحومه نحس روحي لهنا. حومين يا الياسمينات زاد حومين. اصحابي لهنا برشا، donc نتحرك secteur ي banlieue sud زاد قريت لهنا وسكنت لهنا، فهمت شنو؟ خويا مرحبا بيك، انا بيدي اصلي الاصيل ولد وردية. وردية وتوا مدينة خويا زيد من عام 2000 في المدينة. إي secteur واحد الحقيقه، راهو تونس قد ما تحكي شو ما قريبة ديما لبعضها. تحسها secteur. قريبه لبعضها، ما تو ريتنا عند رجال ربع ساعة تلقى روحك في بلاصه. في بلاصة. في حومه في تركينا، مش بعيد على بعضها كلي برشا، فهمت؟ هذيك هي يا خويا. شناهي تقيمي في رمضان ولا تلعب؟ مش فما برشا انا الحقيقه، خليت اسمع معناها ضربت ياسر في تقوليش اتاري ليه ليه، بديت بهذوكم الحقيقه، انا بديت في فيفا 97، انا نحكي قسما بالله. انا تولدت عام 97. مش فسالك فيفا 97 كانت فما فيفا 97 تلعب في الصاله قبل ما يعملوا ال terrain، كانت فما معناتها تختار mode نتاع jeu تلعب في وسط الصاله. فوتسال. فوتسال وتاع قريبه، تشوت كورة بالقوي تضرب الفوق ويخطفها سيزو. اوه. شيخة glitch. أخرى. glitch. اسمعني، trip اخر 97، بعد جيت l'ISS 99 و2000، l'ISS 2000 هي اللي صنعت الثورة في ال play وقتها، وبعد جات عاد ال pro. ال pro هذيك. Winning 11. Winning 11. لعبت صحيح. Winning 11. 2002 هذيك بالشنوة. صحيح. قولوا قولوا بالشنو قولوا بالشنو هاي هذيك هي. توين تحكي راهو offside now yes. صحيح والله تو في مخ يعبدوا راهو روبرتو روبرتو. هاي كان نغمة نتاع العبيد ولا تحكي بالشنوة خويا. انا بدي الحقيقة خلطت على الفيفا 2000. لا 2002. هذيك وينينغ 11، هذيك 2002، وبعد ضربت ال Pro 6. Pro من بعد. Pro 6 ضربت وقتها زاد هذيك. فما Pro 5 في بالي و Pro 4 و Pro 3. فما، اما ال six في الجرافيك وهي ادريانو في الانتر وقتها زلاتان ورونالدينو برشلونه، هذيك كاسحه. كل يجري وهكا و R2. R2 وقتها خويا. ذكرها. اما من بعد الحقيقة هربت الفازه، معناها ما عادش. معناتها تو ما تقيميش برشا؟ لا والله، عندي برشا ما لعبش تراحه واحد، ما عادش. يمكن نحكي لك اللمة مع الاولاد، معناها هذيك الكل ما عادش كالعاده، خاطر هذا كل واحد في بلاصه. قاعد اللي البرا. اللي الناس قصدت ربي، ما عادش كي تواتي مرة في الفير يقول لي شكون نلعب فيفا، نجيبش نخسر نقص الضوء، الحقيقة ما فيه ما ينجمش يربح، لا. يكسر ال Play. لا، نفوك له كل شيء قصد. يا والله حويل، يا والله حويل. فما شكون سالك قداش عمرك، كان تحب تجاوب. شنو حسسني نتاع ظافر العابدين، ما جاوبش على عمر ولا. قد ايه عمرك؟ كلها تسع. من عام 90، انا 36 سنه. بيتها 7 سنين. Voilà، عام 90 خويا، 90 انا يعجبوني. 90 شيخه في تونس برجوليه. خلطت شويه، خلطت شوية على الجيل التسعينات، خلطت تسمى التسعينات انا. التسعينات، لا لا، معانا وحدنا، ما تخممش، نحن تعدينا من الطبعة لل clavier برجوليه، بديت بالاحجار وهذوكم الكل. والله يا خاطر العباد تعرف كانوا يلعبوا العباد قبل، ينقز من السور باش يجي فك الرمل كي تبدا فما بنيه في الدار. لعبت قدام ال collège هو. هذيك اخويا والرمل، وتعرفوا ان اصعب يبلوا الرمل. والكاس يطيش روحهم من ال deuxième étage انا. تريباخ. فما اللي من ال premier étage، فما ال deuxième étage. كي تصعب يولي gravier، شكون يهبط في الشرشور خويا. هكا عليه ما نعيشوش برشا. ليك وصلنا ولي déjà bien، معناها مخك توا. والله والله بالرسمي برشا طرايف قبل كانوا ملا لعب. العب وتريح فيفا، ليه يا ولدي؟ اختاري خلك الراجل لا live بقصته. عاش تفرجوا جملة الولاد. يا ولا حويل، يا ولا حويل خويا، والله فرحان برشا الحقيقه. انا عندنا معرفة بعضنا من قبل، اما ما كناش en contact. قابلتك في جنوب افريقيا وقتها. Sud Afrique قابلنا. Sud Afrique. بعد في امريكا تقابلنا نحن. في امريكا تقابلنا تاك تاك. نذكرك فما تروح قعدت الفوق، تقعد في فيلادلفيا قعدت الفوق انت. اي، تروح الاخرين نتاع تشيلسي هذاك قعدنا الفوق، تروح هذاك. تقابلنا في امريكا. ما خلونيش ندخل اللوطه يا ودي، وشدت بعضها. اي، ما يخلوني بتساكر وبعد ما بالبلايص، ما خاطر حلبونا الكل نتلموا اللوطه. ما حبوهاش خويا، شدوا شدوا، يقول زيت ونطلع الفوق مش كاتبه وكذا. هيك خويا اول، والله قسما بالله الشبيبة راهي كل، ما نعرفش est-ce que تفرجت في réactionات على تيترواتك. والله نتفرج خويا وشيخت عليهم برشا، قدم لهم spontané خويا. ما وراهمش حتى خلفيه، راهو اللي يعجبني. انا صاحبي، انا راني الرياكتي نقولها، الرياكتي على الراب والرابوريات والاغنيات راهو ما غير حتى لا arrière-pensée لا رياكتي naturel. كان وقت تفدليك باقي تفدليك، شيخنا بموزيكا، شيخنا بموزيكا. انا بيدي راني لاني لا نعرف لا هاو هذا فيه زوز punchline وات والاخر يوفى بالو وذي. انت ليه باهي انك تمثل زاد برشا عباد يحبوا يسمعوا موزيكا après tout، عجبتني ولا ما عجبتنيش. صحيح. نعطي رايي انا ذاك. صحيح، نحن كالفئه نتاع اللي نسمعوا، انا نسمع كل شيء فهمت. اما نسمع الباهي في كل شيء فهمت. لا لا، باهي ريتهم الحاجات وريت l'impact زاده، وفهمت انه يبعثوا لي برشا العباد يقول لي surtout شوف شنو فلان عمل ولا جوبا ولا كذا، كي نتفرج نفهم انه العبد ما عندوش arrière-pensée عليها، spontané و fraîche خرجت. فهمت خويا، بالرسمي حتى كان فما واحدين تغشوا راني نفدلك ما غير. اما تعرف عليه réaction باهيه زاده راهو quelque sorte، خاطر فما عباد كي تسمع ما عنديش راي، يقعد يستنى في شكون باش يبارتاجي مع الراي هذاك، كي يقوم قال علاش يولي يمشي فرد ثنية. صحيح، donc راي هذيك راي influençable مش normal. صحيح. donc بعديك فهموا اليوم نجموا ناخذوا rappeur X مش معروف ونوليو ندزوا معاه وهو خايب وندزوا معاه ونجموا نحطموا عبد اخر. اي، ونجموا يجيو الغنايه نتاع راب يسيبوا الباهي فيها الكل ويركزوا في الخايب ويشد، فهمت؟ donc هكا عليه انا مرتح مخي من الحكاية هذوما، رياكتي هكاكا معناها ما ساعات نركز في لقطة في الكليب، ساعات نركز في ليه ما دام لقات نجاح، والعباد العباد ذكية زاد مش متفاهمين جوبر، والعباد تعرف يحسوا لو العبد هذاك بالحق ولا متصنع ولا يفرقوا، يعرفوا العباد. donc يتفرجوا يحس روحه انه هو كيفك انت، خاطر كل واحد يعمل في réaction في داره بالطبيعة، في القهوة في الحومه. ريتهم الناس يقولوا ملا جو ملا فازة ويرجعوا، donc يولي نحن في الخزنة هذا نتاع الضوء اللي تعديت عليه يركشوا ولاد الحومه في الليل يحلوا يسمعوا par exemple اغنية. Empire هبط يحط وكفتي منطقة ستة ملمومين. وتشوفها ملمومه. اوه يرجع درا شنو ولا لا، يبداو يتكتكوا يحلوا معناها، فهمت؟ معناها الانترنت راهو من المنطلق هذا راه حلت برشا بيبان برشا عباد وبرشا حاجات، العباد تعرف تستغلها زاد، هذاك اللي بيه الفايدة. باهي يا خويا، باهي يا خويا. شاد العباد فيش يحكيو، باش نجي نقراهم انا توا خويا. تراك خويا الناس فماش جديد اللو، فماش جديد قوبي ماشي لتريح غدوه. هاي خلينا نحكيو مع جديد كل شيء. track الجاي وقتاه؟ قربة قربة ذا كاتب. فماش جديد، سمعنا حاجة. برشا commentaire ات، فما جديد Empire. حط المايك في الوسط. خويا المايك. كمش تسمعوا فيا الاولاد؟ ايه لا يسمعوا. لا لا جاهم بيه نتصور. فهمتي؟ وينو العفيف خالك؟ فما شكون قال؟ العفيف bien sûr خويا، العفيف لازم تجيبه وحده. يجي مرحبا بيه. العفيف لازم عنده هذاك، عنده vision اخرى، ريق اخر. نتصور انت وعفيف انا تمشي مش normal، حاجة اخرى جملة عفيف. لا فيه سلعه يعرفني ساعات، عنده بوستوات وريق. لا bien sûr، لا حاجة اخرى. يعرضوني فهمتي؟ برشا عباد تكتب خويا، قول له يعمل freestyle تاو. ولا لا. اسمع ليه هكاك راه فماش. كيما نبدا حال live فما عباد تدخل يقول لي العب Free Fire تا هكاك يدخل. بالله لا في العباد هذا اللي نحب نحكيها للعباد مهمة ياسر، بالله العباد اللي تكتب Empire راي EMP1RE Empire امبرا ودرا شنو، الولاد كي تحب artiste. مانيش انا. لا بالحق كي تحب artiste تركز فيها، خاطر راها برشا ساعات في تيك توك ولا في بلايص العبد في باله يقراها طول، يقولوا في باله هكاك اسم ال artiste Empire Empire الامبراطوري. واضح وصل هكا تفسير باش العباد من بعد تبعثها لبعضها. انت جيتك في Empire، انا خويا عيطوا لي بوبا على قبه على ردوني جازوزه من بعد خويا، فهمت؟ ليه انت جيتك في واحد وهي يقلبوا الواحد بال i تولي Empire، يا دي مش Empire جون بيير حاجة، اما Empire واضح Empire. مؤاخذة الشي عيطولي ولا بوغا ولا شد ولا يعرفني واحد قال لي انت بوغا، قال لي ولدي تبع فيك، قال لي قلت له انا ما يسالش انا قبلتها. بالله على ذكر هذا واحد، انا مرة خويا في الدور في الحومه انا السابقة، حد رجل كبير قاعد يغزر لي يغزر، قال لي سامحني، قلت له تفضل، قال لي انت بالحسن؟ انا بالحسن. قلت له انا؟ قال لي يا صاحبي وجهك ديما في التلفزة. شنو اللي بيها؟ قلت هذا. قال لي وليدي راهو، نقول له ما تسمعوش، قول لي يسمع هذا يحطوا يوتيوب. قال لي راه تفرج مع لطفي العبدلي وهادي واكس ويحطوا الوعده، قال لي والله يعطيك الصحة، وقالوا لي هاو تبدلنا في افكارنا ورينا رجل كبير. يا اخي شو عملنا؟ تصورت انا ورجل كبير، يلا عملنا تصويره كان شو بها وليدي. والله يا حلو، والله مزيان عجبتني. انا نحكي لك انه فما عباد لاهية بولادها زاد. اي ليه اللي يوريك توا ال influence وليت في التلفزة اليوتيوب ولا في التلفزة معناتها ريت تلفزه smart ما عادش حل نيلسات ولا حط لنا يوتيوب، حط لنا reaction فلان، حط لنا titre فلان، حط لنا live فلان، وليت العباد تركش في على الانترنت. ماشية وتموت راهو التلفزة. ماتت يا ودي ماتت، مش هي ماشية وتموت، هما عاملينها باش ما يخليوهاش تموت. صحيت معناها حتى ريتنا على اخر تو كي نحكيو على مسلسلات ولا افلام ولا ذاك الكل. هو احلى بالحف فخر تونس خالد. احلى هارور، merci beaucoup يا هارور، عايش خويا الغالي. شنو هي الفازة هذايا؟ هذايا كي واحد يبعث 100 دينار بقشيش، ماك تعرف بقشيش. اي بقشيش، بقشيش بعث هارور 100 دينار بقشيش. اوه يا الاولاد من هنا لاخر ال live نحب نشوف الجو. شنو 100 دينار؟ والله تحشم جاي واحد فل ما فيهاش. يا ودي نحن عندنا البوكا، عندنا البوكا رولي يا ماما يرولي. نحب راه نشوف الربوخ. فارس بغداد عندنا، فارس بغداد والله عندنا عامله الوحدين نتاع السابق. اي هكا وخويا خويا ان شاء الله. احلى هارور، هارور هذا في قطر. مرحبا بك خويا وتشرفنا بك. هارور في قطر، ان شاء الله نطلعوا عليكم في قطر خويا، رابخه شوية هي توا غاية. معناها البلاصة الوحيدة اللي مشينا لهاش خاطر مشيتش قطر. لا توا عملنا live ويت presque في برشا بلايص في العالم، juste غاديكا مازلنا الخليج ما مشيناش دبي ولا قطر ولا مازلنا ما عملناش حاجة. ونتصور فما community توانسة كبار، فما برشا، فما 50,000 تونسي ولا والله يطلبونا برشا. يا بابا لا لا خويا ولا الاولاد بيديكم برا بابا قدام كل داري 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 بوكا. وين كاسكلير يا داري؟ شو كاسكلير؟ ترومبيتا دور داري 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 داري. احلى نور. لا هالشتا اليوم متصور هذا هو الجو خويا يا ولا حويل. يعطيهم الصحة الاولاد خويا الشادة. ميرسي يا رور يا grande. شنو جيت شنو نقول لك، برشا خويا يسالوا على جديد بعد رمضان. ان شاء الله ربي يسهل. هو كيما نوصيت انا العباد قوبه، قلنا فما album، mais عندنا استراتيجية اخرى الحقيقة في تهبيط الالبوم. مش يكون صبه واحده، مش يكون مقسم، كل track عنده وقته وال timing نتاعو وحكايته والويش هابط وهذاك الكل. donc ال album بدا ب trading عملناه في افريل، ان شاء الله نتصور يوفا ماركة في وسط الصيف هذايا. مش نبداو توا مارس افريل، كل فما timeline معين. واضحه، فما استراتيجية واضحه، كل track وقتاش باش يهبط، donc باش يبدا العباد في بالها. رولي هذه في الخفه. ميرسي يا حمزة مدريد، يا على حموس. هشام وباب السويقه تو. صحيح ذاك. بابا عليه خويا بالحله. في رمضان برشا ريتو هشام سليم برشا في رمضان، عملوا كسهريات رمضانيه يتحرك باهيلو يتحرك. نحكي لك راهو سبحان الله ساعات الاخذ بالاسباب، راهو كيفاش مشيت هشام انا من العباد الباهيه، والاسم نتاعو نحكي لك حتى كان تخبى شوية جات فازة عاودت رجعت اغنية ميته عندها قداش. فهمش حبيت نحكي لك انه فما عباد تخدم على موزيكا جوبا ما تمشيش في وحشة. صحيت، فما عباد بعد ما ماتت راه ضربت موزيكا، وفما عباد في اخر carrière ها. نحكيو على رشيد طه الله يرحمه، ضربت له يا رايح وين مسافر اغنية بركه، وهو عنده carrière كبيرة نتاع موزيكا. راه برشا عباد حتى من بيبي كينغ وقتاش يضربوا هذوك برشا تلقى غنية. ولا فما كالفازات تجي غنيتك في لقطة في مسلسل ولا فاز، oui، ولا كالترندات تاع تيك توك. هيك الاغنية هذيك الكويتية كم تاع لا عرفتها حلوة رقصة الدرشني ليه ما عرفتي؟ والله مش مشكلة منك، مشكلة في أنا ما عرفتش. لا بالله الولاد أغنية كويتية حسيت، خليني نحكي لك قصتها. قالتها بالغلط بالخايب ياسر. فما أغنية كويتية متاعت كويتي، هبط الأغنية على روحها كي كتسمعت شوية في الخليج عادي كويتي، يعملوا فيلم هندي، يحطوا الأغنية ذيك في شطحة في الفيلم هندي، تطلع الأغنية تضرب للسماء، تضرب للسماء قسما بالله. ذكرني فكا ورني انا ذاك الشيخ سليمان وش اسمه، ورني وش دينك دير قدين الاغنية نتاعو فاصلة اسمها فاصلة، عرفتها؟ فاصلة ياك اللحن باز عرضك باز. اي نتصور هاي يا كسر الدنيا. احلى عرور يا جراند، احلى عرور. ميرسي يا رير، ان شاء الله زينة، ان شاء الله زينة. هاي تسمع الدغنة. هذه هي ضرب. هي ريتم نتاع صدى خليجي واضح نتاع هذيك المقطع. ضرب خويا كسر الدنيا، سبوتيفاي، ديزر، دابل، دراشكون. هذا اش حبينا نحكيه. donc مهم انا حتى كان نحكيو تو للعباد اللي تعمل موزيكا جوبا والصغار، مشكلة كبيرة ساعات نقابل العباد في استوديو يقول لي بالحق زعما تضرب لي الاغنية الاولى، قل لك والله نصلي على النبي طبعا، حل يديك يا ودي، حل يديك. قال لك وقتي القروان يا بلحق. شا ربي يسهل في الصيف هاي ما شاء الله على احلى حبا وا السامي لطيف حمزة ويفيو قال لك هكذا حمزة ميرسي يا جراندي. هاي كملنا فاست. donc العبيد الصغار يجي من الاغنية الاولى يحب يضرب بها، يقول لك زعما نضرب طول على خاطر يحب يحرق المرحلة ويقلق. يقول له تو انت كنت تضرب طول وانت عمرك 18 و20 سنة، انت لا تعرف تحكي في التلفزة، لا تعرف كيفاش باش تجيري carrière ك، لا تجيك فلوس لا تعرف تتصرف بهم، لا تعرف تخطط لقدام. خذ وقتك وابني expérience، وكي تغني نهار اخر عنا على شنو نجمو نحكي ونبداو فاهمين الحكاية نتاعك انت، وعندك carrière تنجم تحكي عليها. donc هذا هو بالله على ذكر هذا حبيت نحكيو على اليوم نخدموا في استوديو انا وعفيف جديد، هو في بحذا منجي سليم في سكره. donc برشا عباد يقولوا لنا وين تسجلوا وين كذا، خاطر ساعات نعمل accompagnement لل artistes الصغار يجيو بحذانا ننصحهم يحبوا، donc يجموا كونتاكتيو عفيف. نحن الاستوديو نتاعنا جديد ولا موجود في منجي سليم في سكره، يجموا كونتاكتيو عفيف على انستغرام، voilà يلقاو numéro يبدا موجود على انستغرام ولا ميسنجر. studio professionnel معناها نحكيو cadre pro باش يجم حتى العبد يحس روحه عمل essor هكا، عمل قفزه نوعية في التسجيل، كل شيء pro. voilà يجي يلقانا غاديكا نجمو نعملوا تونكادريوه بالضبط، خاطر العبد الصغير تنجم تربحه في 10 سنين expérience، صحيح، في 5 سنين. خاطر يجي لا يعرف روحه ال timbre نتاعو، لا شنو باش يغني، لا شنو باش يجرب. ممكن عنده des défauts مش شالق بيهم، انت تتحل بينهم. ينجم يقعد برشا وقت هو يجرب في حاجته ويقلق وما يعرفش وين يمشي. donc باهي خاطر ريت ال hip hop بصفة عامة كله knowledge، مهم انك الحاجات اللي تعرفها. مبقج تكون. وخويا partage about love، peace، having fun، وال partage خويا لازمنا، انا نعرف حاجة نضوي بها groupe. بالطبيعه. قبل كان تعرف شنو الشيخ نتاعنا، كي نقابلوا مع العباد، نحكي لك 2010 و8، كي نتقابلوا مع العباد، اسمع l'artiste هذايا فلان من والاخر ديجي، لازمك تلوج حتى كان القش، كان نحكيو على القش زاد بس بس قش بالله من مرنيك. يسلم عليك وقال لك برسمك، طلع عليه، وصلتك السلام خويا. دلول على الاخر. علاش حكيت حتى على الفريب؟ راهو الفريب راهو culture في تونس زاد وفي ال monde arabe. هكا والاخر جاب بالا درا شنيا. surtout ال Carhartt اللي يحكيو على الماركة ويحكيو على ذاك الكل. donc نحن كنا نمشيو للفريب والعباد تلوج في الفريب، مش حكاية راهو ممكن تاع budget، اما فما باش تخرج stylé، باش تخرج انت ك artiste ما تشبهش الاخر. مش نمشيو كلنا فرد بوتيك ونخرجوا ال artiste الكل نشبهوا لبعضنا. هذاك خارج بقش وهذاك عامل زادها فاز. وهذاك عامل look جديد وعامل فاز. على خاطر ريت street knowledge راهو كيف كيف و streetwear عنده impact في ال hip hop زاد ك culture كامله، فهمت شنو؟ فما des éléments كبار زاد في ال hip hop مهم معناها. مريقل خويا، هكا عندكم عفيف حاجه، اي واحد يحب يسجل، قاعد يسجل، يحب يطور، عنده عفيف يكلمه، يلقاوك زاد انت غاديك ينجموا، فهمت؟ لا، العفيف زاد علاش نحكي لك، انه يوسع باله مع العباد ويعرف يربحوا وقت، يقولوا سجل هذيك وزيد جرب. اللي وشيخ على الخدمة نتاعو. نحكيو عفيف راهو من les hommes de l'ombre نتاع Empire، وقداش من سنة تو تقريبا، بدينا 2010 نعرفوا بعضنا، 16 سنه. وقتاش اول titre lancé؟ 2010 سجلت مع عفيف. مع عفيف 2010. قبله هو bon بعام وعامين، بدينا 2008 تقريبا هكاك نحن بدينا، اما هو ال contact انا وعفيف 2010 اليومنا ذا. ما شاء الله. donc 10. donc ال parcours كل مع بعضنا ورا نجاحاتنا الكل في ال live، فهمت شنو؟ الو بالله. ميغالو هذا خاطي تبع بيع وهبله. يا قابلت في امريكا ميغالو حاجة اخرى. ليه؟ حاجة اخرى ميغالو مهبول ميغو، merci beaucoup يا جوجو يا grande. ليه مهبول ميغالو هبلة يا لطيف خويا. قديش يتفرجوا تو من واحد؟ 4200. ما شاء الله. 4200 خويا. لازم نوصلوا 5000 توا الاولاد. ما تو اسمع، عندنا مشكلة تو، الريال تلعب. توا؟ هاي الريال تلعب وليه عندنا flash score في ال live، الريال زاد الثالث، يبداو يحكيو. ماركا هذيك تحليل معناها، عندنا استوديو تحليل، عندنا عبيد تو يبدا حاطك على شيره وحاط الريال، فما شكون في قهوة يبدا راكز تليفون وقدامه الريال، فهمت؟ اي culture كاملة ولات جوبا نتاع انه العباد communauté تخمم مع بعضها وتنجم تحكي وت partager، انت كان فما خطه للعباد وذاك الكل باهي الحقيقه. partager خويا، هاك ثالث للريال يكتبوا Empire. كيف بديت الراب خالك؟ كيفاش بديت الراب؟ سؤال عميق هذا. والله نحن الحقيقة تقريبا مغروم من الراب، بالراب مني صغير، بدا خويا الاكبر مني زاد مروان كيف كيف، ولد عمتي صافي. نحن كنا Empire بالاسم تاع فاميليا، باش نبداو متفاهمين، نحن كنا بدينا فاميليا باش نبداو الرابي، اما نحن كنا سميعه نتاع راب بطريقة رهيبه. شيخين ت consommer rap. معناها نحكي لك من 96 عمري صغير واحد، فما وقت العباد تفكر زيك XXL وكل فيفا وذاك الكل، وعندي ولد خالتي يجي من برا جاب لنا CD NTM Le Clash ولايام وذاك الكل، نحطوا وقتها السي دي ونسمعوه، نحكي لك 100 مره. مش خايب. بالحق ما عندكش انترنت. او باش نفسرلك زاد حاجة مهم، تو ريت تسمع 30 secondes تنجم تبدل غناية اخرى، نحن في الوقت هذاك ما عندكش باش تبدل، ما عندك تقعد تعاود فيه، تعاودوا شكون يحفظ الاخر. donc بدينا بشوية بشوية نسمعوا حتى تقريبا 2006 2007 بديت الولاد هاي نجربوا نكتبوا، هاي نعملوا لما هاي بديتوا تكتبوا، خلينا نكتبوا حاجه. وال groupe كانوا كل الا انا، راه ما كنتش موجود معاهم، راني انا خاطر انا كنت اصغر منهم، اصغر واحد، الولاد كانوا اكبر مني معناها الكل يقعدوا يسمعوا. حضرت معاهم مرة في جلسه، معناها ما نقراش انا وقت حضرت معاهم ياك، وقالوا باش نكتبوا هاي موزيكا باش نكتبوا، قلت لهم خلينا نكتب معاك. قلت لهم خليني ايش تكتب انت، علاش تكتب ياك؟ وكتبت وقتها، ومعنا ايمان زاد نسلم عليه، ايمان زاد من العباد اللي عاونتنا باش فهمنا structure نتاع راب كيفاش تكتب مهم، معناها ال beat قداش فيها من ton وال barre وال refrain كيفاش قراكم بالضبط. الحقيقة كان سابقنا هو من مروج امان تو يعيش في امريكا، جاء فهمنا، ربحنا برشا وقت، فهمنا كيفاش راب، مش حكيت انك تكتب على موزيكا كهو، صحيح، ال ton، les rimes A B، معناها برشا حاجات تكنيك. وليت شنو هي الفازة؟ هو علم كامل هذا. قلت هذه شنو الفازة؟ في بالي بشيء، كنت نتبع في رابورات كيما Ice Cube و Nas و X، نغني معهم now it's about to feed T، اصلا يقول T على خاطر لازم بعدها P. وقتها بديت نفهم عليه ال rime هذيك و composé وراكي معلش حاسيلو monde اخر. انا بدي خلينا اكتشفتها وانت تحكي. donc نحكي لك راهو كيما تسمع انت تو نرابي، نغني خبزه، نغلي حليلي، غرامي، حقيقة نوري تي تا تي تا تا تي، هذاك الكل راهو هكاك يبدا يتخدم à deux temps ولا à quatre ولا phonétique. زاد راهو حتى في علم النطق في l'anglais تقرا ال phonétique، l'intonation، كيفاش ننطقوا نحن. اي النطق هاي. مخرتل ويبردل ويكرتل ويسرتل ويفرتل ويكرتل. القراب لبعضهم. القراب كيفاش تولي ولا كيفاش ي rime تشبه الوحده ما مش نفس النطق، فهمت؟ Monde اخر. شوية بشوية ك rappeur تعمل bagage، تولي عندك bibliothèque كاملة نتاع كلمات في مخك تعرفها، كي باش تسمع انت هذا كيفاش باش تخدم، وهذه مع شنو الكلمه، وهذيك وهذه باهيه وهذه استعملتها. المعنى قوي، كيفاش تخرجها مريميا بالمعنى. Voilà، مهم. تنجم خاطر تقول اي كلام ورا بعضه. تنجم هي حتى في الحومه فما واحد يقول لك اي. انت تنجم تقول douche، couche، فنكوش. فهمت؟ اما تقولها عندها معنى ورزينه و à deux sens. قوية كي تحطها صحيت ولا بال métaphore ساعات. هذاك المهم. هذاك اللي يهبلني. يحب لها وقت. اسمع، راهو المخ muscle زاد جوبا، قد ما تخدم يخدم كيما عبد يمسكل يتريني. تريني. مخك زاد يولي فيه كيما synergie، à force انك تسمع حاجات وتحاول تكتبهم وتفسخ وتعاود، يولي يفهم هو كيفاش يتعامل. مش سهله الحقيقه. Donc هذاك كيفاش بدينا. بديت مع الاولاد، كتبت هكا، سمعتهم، تيجي سمعنا، قلت لهم خلينا نسمعكم انا تو، سمع، مش normal والله، صح باهي. عنده يناقش. معناها في الوقت هذاك تسمى تضحك عندي انا، اما في ال ton صحيحه ومنظمه، وعرفت شنو نكتب و structure بالكدا. Donc وانطلقنا. شدت من وقت. انطلقنا خويا بشوية بشويه، رحله quand même معناها. لعب شيخ عليهم البدايات. داخلين presque عامين اخرين نعملوا 20 سنه، راهو مش بضحكوا لعب. ما شاء الله، الوقت يجري يا. معناها parcours طويل. كي نقعد انا والولاد نفكروا حاجات 2011 و10 وجدرنا، وكانت عندنا فرحه كبيرة ندبروا ميكرو باش نسجلوا بيه. ميكرو راه نحكي لك événement باش ندبروا ميكرو نسجلوا. اللي يدبر ميكرو معناها كاينه. خويا وقتها 2009 باش ندبروا ميكرو، نقرا عامة الباك انا، ما نصدقش خويا، كمل études، نهار الجمعة باش نسجلوا، يا ودي événement كبير، وقاعدين وباش نسجلوا ليلة كاملة تسهريه. وتسمع في صوتك بحذاك الميكرو. تسمع في صوتك اول مرة معناها حاجة اخرى، مش كيما توا العبيد. الحقيقة génération تاع توا لقاتها سهلة ما بين قوسين. حاضره حاضره. حاضره. اليوم تو يجي يسمع راهو عامين رابورات، يلقى روحه يجي يرابي بالتونسي. نحن في الوقت هذاك ما تنجمش ترابي بالتونسي. اللي سابقينا plus ou moins بلتي، مستا وكذا، هذا عنده هكا style نتاعو شويه، مصطفى، الاولاد. اما نحن راه باش تجيب style جديد صعيبه راهو. اهم حاجة عند ال rappeur انه يطلع يعمل style جديد ومتاعو. تو ريت انت ترابي لي مثال بال anglais ولا ترابي تشبه rappeur تونسي معروف. نفس النغمه. برجولية ما تزيدني شيء الحقيقه. يعطيك الصحه، ما تزيدني شيء، سهلة الفازة. خاطر وذني سمعتها قبل. شكون اللي يجيب فاستو هذيك؟ هي كيما نحن عبد كوارجي عنده فاستو خويا. رونالدينو صنع حكايه، رونالدو خلق حكايه. ال virgule. هذيك غارينشا في الوقت هذاك، بولي شنو عمل، كل عبد، زيدان، روليت وهذوكم الكل، بانينكال تو نحكيو عليها. بانينكا، سامي بانينكا. شكون عبد صنع حاجه، معناها domaine ك يا تصنع فيه حاجة و impact يا لي. هذاك علاش اليوم عملنا نتصور impact على الرابورات الصغار والعباد اللي طالعه واللي influencé بيك واللي يحب يعمل حاجات. والله باهية باهية، انا شخت عليها الفازة هذي، surtout الفازة اللي الفازة معناتها انه زاد كي تقرب العباد اكثر، خاطر توا انتم رابورات هبطوا غنية على اليوتيوب. فهمت؟ اما اللي يسمعكم يحس روحه بعيد. يسمع يتفرج مش كيما يحضر لك sur scène، مش كيما أخرى يعني. فهمت؟ Donc عندك الاسئلة غادي. باهي نجيو باش نجيوهم. Donc مهمة surtout فاس ال live مهمه. انا بعد باش نحكيو زاد على les dates اللي جايين. ال live راه expérience اخرى. علاش نقول ما بين قوسين الثورة والكورونا هلكت شوية ال volet culturel في تونس، على خاطر قبل العباد كانت تمشي للسينما والمسرح وكانت تحضر اللايفوات، وقبل كان فما ال rébellion يصير في البوزار، وكانوا فما كونسيرات في العاشوريه وبير الحجار وال centre-ville. 2008 و9 كان فما mouvement كوميتا كاملة كبير، والارتيستوات يعرفوا الفانات والناس كل صحاب مع بعضها. من بعديك كي صارت الثورة صار mouvement اخر، ما العباد ولات تخاف، ما عادش تسهر في الليل. L'avenue يسكر 7 6 نتاع العشية، ما عادش. الكورونا ولات الناس تخاف من بعضها زادها توا، donc انا j'invite العباد انه يحضروا الحقيقة لل live، على خاطر وليت موسيقى تسمعها في ال casque نوع، تعيش معها نوع. Sur scène. وال interaction في ال live راهو نقابلوا بعضنا ونشيخ مع العباد راهي. يبدا قدامك تغزل. شيخ اخرى اخويا، وال son وال basse تدخل في وسطك لهنا، تروح صاحبي تعمل، يقول لي انا اللي يجيو مثال. أدرينالين. يعمل ساعتين، قال لي نحي خمجه نتاع عام كامل، فهمت شنو؟ تتفرهد تتفرهد. يشيخوا معناها. انا الحقيقة عمري ما حضرت صاحبي. خويا je t'invite خويا لل live. والله عمري ما حضرت ما. هو عندنا live وات شاء الله جايين، ماذا بيك العباد تقيدوهم شده في بالهم. هاي نجي، انا نحب نجي. اول date عندنا ان شاء الله في بلتازار في ال centre-ville le 27 مارس. بلتازار centre-ville. Voilà، centre-ville، شارع باريس، يعرفوا العباد وين تجي معناها. باش يكونوا غاديكا معناها موجودين، تنخليو ال lien زاد كيف كيف. ترى نشوف ال lien. Voilà، ال lien تاع 27 مارس. 27 مارس بالضبط. معناها نهار الجمعة يجي. نهار الجمعه، العيد نقولوا، بعد جمعه من العيد. بعد جمعه من العيد باش يكونوا معنا الفا، باش يكونوا معنا النكه. والله النكه كورت معاه، كور انت. يا حسرة يا خويا. برجولي من غير ما تقولي كنت axial. يا ودي ززار، اسمع، كي نقلق نطلع avant-centre لازمني نماركي. صحيح. نغور لازمنا اخويا، عرفت كي رامو شد زوز défenseurs. صحيح، station. 100 كيلو برا دزهم. دزين. اي، كنا نكوروا التكبيرة نتاع ضحك. والله كورت معاه النكه dernièrement، معاكم النكه والفا. النكه والفا وبيا. بيا. Voilà، هذوما باش يكونوا معانا. Donc كيما قلنا نهار الجمعة le 27 في بلتازار. فما تساكر باللي يحط لهم ال lien، العباد تنجم تقص من توا قبل ما يتبدل اسوامهم هذاك الكل. ننفيتيهم على خاطر لمه كبيره، جوبا باش يكون حاضر معانا. نجي والله نجي. وباش يعمل stream live غاديك. نعم، ولا جو. تصور باش نعملوا لمه كبيرة الحقيقه. حطوا لنا épinglé ال lien هذاك، حطوا، لا تحكي بالرسمي والله نجي. نعملوا لمه كبيره، épinglé باش يبدا العباد. هاك c'est bon. طيب القهوة اخويا. قصان هاكا قصوا من توا live، هاي live شلانسي live من غادي. وعلاش انا نحب نقول العباد يجي؟ وعلى خاطر جوبا معناها كي يتقابل العباد في ال live كيفاش مع الارتيستوات والمعاملة وال scène والضوء. شبايبه شبايبه. شيخه اخرى. قداش تقعد هكاكا؟ نتصور minimum 3 4 سوايع، شيخه كبيرة معناها، نتصور مش تقلق العباد معناها. انا ننفيتيهم انهم يجيو يحضروا العباد. فما early bird. هذا وهذوك الاولانيين خويا. Déjà معناتها وفيو. العباد بدات تقصوا ça y est. First release هذا. توا actif هذاك يقصوا توا الاولاد. وفما second الكل فرد بلايص هما ولا؟ Voilà، اي، كل ما ريت مثال يكملوا ذا first release تطوف على ايامات الجايات ولا second release. معناتها كل ما يقرب الحلوة اللقطه. خويا لازمك تقص بكري باش انت واللي غاب غاب. Voilà، هذه ال date الاولانية 27 ان شاء الله. بعد عندنا date اخرى le 3 في نيو في سوسة. Donc العباد صحابنا في سوسة خويا، نعرف انه سوسة ديما يسمعوا برشا، في communauté hip-hop راهو كبيرة برشا الحقيقة في سوسة معناها. نجي انا نمشي معاكم. مرحبا بك خويا، مرحبا خويا، le 3 في سوسه. نمشي والله، في بالك عندي 7 سنين ممكن ولا قديه. ما مشيتش. وانا كل عام نقول باش نطلع لسوسه يا ودي، bro الشبيبة اللي نوريك قديم واحد من سوسة وصفاقس. ما شاء الله. نحن نهار الجمعة le 3 نمشيو لسوسه في تو، نخلينا الناس تاع تساكر كان العباد موجودين ويجموا يقصوا زاد sur place. Donc voilà، هذا على ايجا في application. على ايجا. باري حس كيكو قال يقول له حكينا على concert فما في باريس زاد. عملنا باري، عملناه، ما توا prochainement مش في باريس توا، ال date اللي بعد، خلينا نكملوا الداتات اللي عندنا باش العباد الكل يبداو. في تونس، اعطينا اللي في تونس. بعد en principe عندنا le 10 في عينه في قمرت. Le 10 هذا كيف كيف تنحطوا اليوم تاع تسكر bientôt باش يبدا يهبط ونكملوا ذا الكل، اصحابنا في تونس لازمهم يحضروا. ومن بعد le 24 خويا في برلين، باش نرجعوا للعباد في برلين، عملنا live في برلين. عندنا شبيب. الحقيقة نحب نسلم زاد على الاولاد الحقيقه، نونو الاولاد والمارفل برودكشن زاد اللي فرحوا بينا برشا وكانوا professionnels على الاخر. برلين. طلعنا في موديوس في برلين في ديسمبر اللي فات، جات العباد بالكدا وناس ديبلاسيت من هامبورغ، من كولن، من فرانكفورت. وبرشا توانسه. وعملنا after party وكان concert الحقيقة تاريخي عندي انا، قابلت العباد اللي فما عباد. حراقه surtout ما ينجموش. ما ينجمش يروح. الغربة جماعه. كي قابلك غاديك كانت لما كبيره، ingénieur ات، طب، حراقه، الناس كل مع بعضها، لما كبيره، شيخه شيخه كبيرة خويا. تنوريك شوية من ال live، كان كاسح خويا على الاخر. والله صح عليكم خويا. Donc ال live جاي le 24 افريل باش يكون مع حس، هما اللي باش يكونوا معاهم في بلتازار، كنا معاهم في باريس، ومع دار جميلة en collab باش نعملوه في برلين خويا. كيف كيف كان عندنا lien زاد نتاع تساكر تنحطوه على ايجا هما الكل؟ لا، هذوما يظهر لي على ولا لحظة بركة باش نحط لك. برلين. عندنا lien زاد كيف كيف نتاع تساكر، نحب نبعثه لك هاو. donc هذا كيف كيف ماذا بينا، اما انا ماذا بيا كان جوبا راك باش تجي، نحب نربح العباد على خاطرك انت الحقيقه. خويا يرحم والديك صح. بالرسمي نحب كي العباد. تفرح بالشبيبه كانك فرحت بيا صح. نحب voilà. انت invitيتني توا ال centre. عندك بلتازار، صحيت، voilà هذيك صحيت عندك هذيك. يرحم والديك. برلين ليه؟ ها قريجمي. برلين نحكي لك على البرد، انا عليك انت. يا ودي انا نحب نموت بالبرد، امنيتي من اللي انا صغير، انا امنيتي يضربني واحد الماني في برلين ناكل تريحه. لا لا لا، نعملوا خويا مشاكل ما عندناش. برلين الحقيقة à voir، ليه باش تحرك معنا برلين؟ باسبورك عندك؟ عندي. التذكرة الاخيرة تفكرها؟ التذكرة نتاع حنبعل. صعبه، ليه؟ دي كانت مع في تونس 7. مش تاع حنبعل، اي التذكرة الاخيرة كان يدير زوز. كان يفوقوا passeport تبدا مركبه. زعما اي ويخلط يتعاركوا في المطار وخلط قبلك وواحد وفهمت شنو. خلي باب محلول، التذكرة الاخيرة خويا نجيبوا لك billet نتاعك، passeport ك حاضر. ليه كان نطلع لبرلين معاكم والله الشبيبة يهدوا لكم هده. شوف فما عباد في برلين غادي. شوف فما عباد في برلين يا دي، عندي secteur ات لهنا توا كيكو secteur برلين. توا ذي كيكو اللي بعث لك من باريس، قال لي قال لك حكينا على حس باريس يحبك تعاودوهم apparemment. شكون من برلين ميونخ لهنا برشا عندي. وعنا واقرا باشا Deutschland، انا في برلين يجا برك. يجا برك. فرانكفورت هذا. يجي فرانكفورت قضية 3 سوايع. فرانكفورت شكون secteur برلين انا زيجي. هكا هاو جايين الرجل زيجي. دارمشتاد ولا فرانكفورت، انا في منشن، هذوما تو تكلموا جماعة المان. العباد راهو هامبورغ جاو، راهو العباد و déplacés، معني مش بعيدة من غادي TGV تك تك. ماكش فيها انت البيعة كان والله بالحق مانيش فاهم. بلي فما application هذايا، معناها ماذا بينا كان نعطيو العباد تساكر نربحوهم معناها من هنا حتى كشي. شنو هي ال application؟ فما application باش نبعثها لك لهنا. ابعثها. فما هذوما تو تساكر اللي ربحوا نتاع تونس. صحيت voilà. فما زيد على تسكرتي apparemment. فما ذا زاد ال lien هذا نتاع برلين، هذا اللي باش كيف كيف épinglé زاد نتاع برلين هذا. ليه باش تربخ البيع؟ هذا نتصور يعني نتصور خليها تشد. تحبش نحضر كوبليه نغني؟ هذا دار جميل هذا. صحيت هذا هما. هذا برلين. برلين باش يكون امباير والفا وجولترا معانا ويوستاز وسحر، هذوما هذول collectif من بلاصة اخرى، هما هذوما باش يكونوا معانا لما جماعة من فلسطين زاد باش يكونوا موجودين. ولا جو وقتها برلين خويا؟ en principe le 24 افريل ان شاء الله، هذيك ال date نتاعنا غادي. هذا برلين حطوهم لنا برلين و épinglé نا نقول له خويا. نستناو فيك قال 3-1 يكتبوا flash score. برشلونة يا امباير، راك حليت على روحك ببلي. هاي انا من مدريد، برشلونة يا امباير. هي ما تعرف شنو زاد، خلينا نحكي للعباد المشكلة شنو اللي مازلت ما نعرفهاش، انه ال communauté غاديك تكون موجودة كبيرة ولا تو مشيت لبرشلونة عديت ايامات مع الاولاد ما نعرفوش communauté est-ce que كبيره، العباد تجي nombre قداش، فهمت؟ لازم تعرف بعدين تو كي تطلع باريس، تونس كانك باريس باب تزيره في الحومه، مارسي فيها communauté، ميلانو، روما، برلين، برشلونة ومدريد واحد نتصور ماهوش برشا توانسة، ماهوش بك الصفة بك ال nombre هذاك. هاو قال لك موجودين. بروكسل يا امباير. بروكسل oui، بروكسل باش نجيو ان شاء الله، peut-être بروكسل. باش نجيو ان شاء الله بروكسل، ان شاء الله باش نجيو. وميلانو زاد قاعدين نحضركم في فازا في ميلانو. نحضروا لكم قاعدين في فازا في ميلانو خويا، وقوبه معانا و passeport وحاضر خويا ما تحكي. والتذكره الاخير. بالله خلينا نعملوا بس التذكرة الاخير. والله كي تجري وتدخل في المطار. صحيح، ومن بعد تقول لي caméra cachée باش قاعدة في المطار. لا لا ولا تمشي معنا، قلت لك سوسة وقاعد تمشي مع الاخرين. انا مشيت لروما راني قبل. روما باهي، روما مع باهي مطار روما باهي، عملت فيها escale. قلت من ايطاليا. ليه l'Europe يا تعديت فوق عملت فيها. لا لا جاي خويا تعمل معنا ماشية باهي وتشوف تشكيله ونعملوا بالكدا خويا. par contre كندا جيت خويا مرتين، يظل صاحبنا ما جاش. كندا عملت مرتين مونريال، مرة 2024 ومرة 2021. فما طلعت وقتها مع الفا WMD و شكون ياخذ بعد طلعت مع السور زاده. donc peut-être نعاودو نرجعو ان شاء الله كندا. كندا ليه كندا برشا توانسة اخويا برشا. فما communauté يدي مونريال ما تصدقش راه. مونريال يا ودي سان كاترين وشيربروك راك تبدا تدور غاديك بالحاجة كول صح اخويا. معناها ماشية وتولي باريس، نحكيو على توانسة ب nombre كبير برشا الحقيقة. كندا وكبيره اخويا وكبيره. باريس خلينا نعطيكم exclusivité باش يبدا العباد في بالها. باريس باش نجيوكم ان شاء الله في Tunis sur Seine le 4 juillet. هاكا في بالكم توا خويا، عطيتك date exclusive من توا باش يبدا العباد في بالها، باش نجيو في جويليا. فما ربوع خويا، اسمعني، canicule خويا، مريول خلعه وتبدا في السين، ما فيش. نشفى. ما فيش خويا. يا ولا حويل، يا ولا حويل خويا، خلينا نبداو بتونس ساعة. نبداو. سرحت بيا خاطر حليت لي انا ياسر برلين وروما و tour du monde. عباد لا، juste العباد باش يحضروا اللي في ال live، يقولوا العباد مش يبدا الناس في ما تعرف عليه جوبا، فما عباد تبدا تبرمج من توا على المرواح. انت كي تقول له من توا يولي يقرا حسابه على المرواح وقتها ويحضر. تو فما عباد حضرت في بلايص، انا في باريس، قول انا روحت لتونس ولا عملت ولا فهمت. donc تعطيه ال date على بكري، يعرف كل شيء، فهمت شنو. باهي، l'application. هذيك l'application. اه يا خويا، téléchargiو l'application هذه. صحيح. خاطر باش نعطيوكم تساكر نتاع شنيا، نتاع تونس. voilà، بالضبط، باش نبداو ببالتازار. احلى راقي. هلا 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 والله، غزر غزرها لي. واحلى ولد العواني. شكون هذا؟ راقي، راقي العواني. راقي نتاعنا. يكور مع l'Étoile. تو ولا في ريغا، لعب في l'Étoile. OK. اللي هو صغير يلعب في l'Étoile، توا في ريغا في لاتفيا، خرج لاتفيا. لاتفيا تعيش ب 2 اورو. شيخ في لاتفيا. لاتفيا شيخ اخويا. تحب concert في لاتفيا؟ عندنا نصور، نعملوا live وحدنا في الدار. فما حد نصور في لاتفيا عندنا. لاتفيا 12 تونسي نصور، هذيك هي، ما فما شيء. مش 12، même pas. احلى عراقي، شنو جيت؟ اه، باش نفسر لك كيفاش l'application هذيك، معناها اللي يربح ticket تجي غاديك، donc علاش لازم يهبطوا l'application؟ يهبطوا يعملوا compte بال mail نتاعو. voilà. مش كي انت تحط ال mail نتاعو يلقاها في. صحيح، هذا هو، donc لازم يهبطوا l'application هذيك. اه يا خويا. يعملوا inscription، يعملوا كل شيء، حط لهم باش يجي اسمه غاديك. تونس، شنو نعطيو giveaway تونس؟ بلي خلينا نعمل story، عملنا تهبط تصويرك. جماعة الانستغرام بالقماع لازمتهم. ربي نغني. باش نعطيو deux tickets في بلتازار le 27. حلوين ياسر. باهي، العباد اللي باش تجي باش يحضروا خويا بالحق. live 4-1، 4-1، عندك كل شيء، الاخبار الكل موجود. امريكا، امريكا، شو فما الاولاد في الشرق الاوسط؟ تعطيونا شو قاعد يصير امريكا اللاتينيه. فلسطين ولا مش يلا. voilà، deux tickets بلتازار باش نعطيهم gift، donc لازم يدخلوا. الاولاد، هذيك l'application تهبطوها باش اللي يربح ال ticket نتاعو يلقاها غادي، ونقابلوه ان شاء الله le 27 مارس. 27 مارس. باش تلقاو القوباوي غادي. قوبا باش يجي غادي وباش يعمل live exclusif مع ال artistes الكل ومع ال public، وعنده بلاصة نتاعو باش تجيو تحضروا خويا. نحب نزيد فاز، ما نعرفش كان تسمحوا لي، معناتها المنظمين مثلا نختاروا كعبات من العباد اللي باش يحضروا يطلعوا معايا live في الكيك، عمري ما عملت. اما نتصور هذا ربخه اخرى. هذه باش تاكل بعضها. هي ربخه، كيفاش تختارهم انت غادي؟ ما نعرفش، اما جاتني في فكره، جاتني في مخي الفكره. باهي. عمري ما عملتها، حتى طلع معايا من الشبيبة العباد باش تجي لل concert لما ال live يطلعوا معك في ال live. نختاروا زوز منهم. يجيو يطلعوا في ال live. يطلعوا معنا في ال live كلمتين خفيف نظاف. يحكيوا عن ال expérience نتاعهم، ال artisteوات، الحياه، الدنيا كذا، الدنيا ولا شوية. باهي باهي على الاخر. اول مرة باش تصير هذه خويا. باهي على الاخر، حلوة الفازة، يا ريت كيفاش تلم الحكايه. والله هكاك ركبت، هاي ركبت. باهي على الاخر. برا story الولاد، اردا يا جوب، اردا ماركة الخامس، هاك اردا يعطيك بالبونتو زاد شكون. لا بلي العباد قاعدين يحطوا في منزل بورقيبة وقروان وبرشا بلايص في تونس. ان شاء الله الحقيقة ربي يسهل ولاد، كان في الصيف نعملوا عليكم طلة. تو bientôt البرنامج نتاع الصيف نتصور بعد العيد الكبير. صيف. هو الصيف نعطيو البرنامج البلايص، ماذا بينا راهو نحن نجيو للبلايص الكل باش العباد يبدا في بال، خاطر فما عباد في بالها تقول لك شبيك انت جيت للجابس وما جيتش للصفاقس وما جيتش. نحن والبرمجة وين نحن نتحطوا. برشا ظروف لازمتها تتلم. صحيح، باش انت تكون موجود. ان شاء الله نجيوكم الصيف هذايا، نتصور الحقيقة برشا تراكات نتاع live باش نشنعوها بالكدا. الشبيبة، مانيش وحدي الليلة في ال live، بحذايا المدرسة بيدها ال Empire بالأحسن. لا وسهلا. الو الو. وينك؟ يا ميجو، اخلتوا علينا، عندنا giveaway تو باش نعطيو خويا زوز تساكر الحس event في تونس. في بلتازار le في 27. بلتازار le 27، اخلتوا علينا زوز تساكر giveaway باش تلقاونا موجودين. حاجتين زدناهم. عندي سؤال ممكن نشقص عليك خويا بالعسل كما يقولوا، تحضر الكليب قبل ولا الاغنيه؟ معناتها انك تحضر موضوع باش تحكي فيه وتكتب له اغنيه، ولا تبدا عندك كتيبة حاضره ومن بعد تلانسي لها الحكايه؟ هما في العادة. نبداو الاغنية قبل. الاغنية قبل، بعد نيماجينيو واش بيهم تقربوا الحروف. نيمانيجيو هنا تقلب كل شيء. انا عندي ولا نيماجينيو الكليب، بعد نقعد مع العباد اللي لا احمد والاولاد الكل و l'équipe وزهيوه والناس الكل، نبداو نخمموا مع بعضنا في الكليب، نتصوروا شنو باش يتصور هذاك الكل وال budget نتاعو وشنو باش نعملوا هذاك الكل، ياخذ وقته، ومن بعد نصوروا نقصدوا ربي. صارت فما exception في كليب تاع Jargon. Clip Jargon هو صوروا عفيف، كيف كيف زاد عفيف راه يصور يمنتي يسجل اش تحب. جوكير. مغروم يحب يعمل حكايه. قلت له خويا اني معاك. وقتها خويا جاب لي beat، عجبتنا الموسيقى على الاخر، خدمها كيف نسلموا عليه زاد. قال لي راهو عندي فكرة نتاع كليب هكا وهكا détaillé. والكليب هذاك كان ما بين قوسين ثورة في تونس، العباد ولات تصور ريلات كيف هو تو détaillé وعلوش وقطوسه ودنيا وحومه وراس تحط الكليب تو تفرج. Mise en scène معناها. تفهم، اي voilà l'imagination. اخي انا كتبت ال texte على على الكليب. على الكليب، اي voilà. بيكم خويا باش تكونوا موجودين مع امباير والولاد حبيب في الانتاج، في الاخراج. في الاخراج والانتاج. ومارك شو اسمه كرافت هذيك. كرهارت هكا تو. كرهارت. كرهارت. ولا كرهارت باش تبدا تنظم معانا. باش تبدا فاهم الفاز. انا صاحبي مصح مع نيوشيك. نيوشيك. اش قاول قريتو ال reel اللي هبطوا؟ هاي كرهارت صاحبي، هذه هي ال marque. نحكي لك راهو الجو نتاعهم واللبس. منين؟ من برا هي؟ Style فليحه ودنيا. لا لا، هي نتاع worker اصلا قبل، اول ما بديت شو الجو صاحبي. هي اول ما بدات العباد اللي يخدموا في حاجات. قوليش عندهم كالكاتيربيلا. لا، نوع اخر. فما كيف هي تشبه Dickies، فما marque اسمها Dickies كانت تشبهها. Donc هذيا كرهارت وستاسي وبرشا ماركات هكا راهم تعرفوا في ال hip-hop وتعرفوا في العباد. تفرج شكر ريقك الجو، تعرفوا بهم الرابورات في نيويورك بيسموها في امريكا. Donc من غاديك بدات تطلع معناها الفازة. Période كنت راني كاتب برشا وطيش، راني حبيت. البومات. والله تو جيت نسال تقول له يا اخي انت تابع ال hip-hop. كرهارتي. شنو انا شو هي؟ نحن خويا ريت لي عنده taille هذا اللي كنتي وذاك الغادي ولا ما فيش لعب. بالموسي معناها. اللعب ليه يا خويا؟ ما لا كرهارت خو. بالله اكتب لهم اللي عنده كعبة كرهارت في البلاد اللي مخبيين، نقول له ابعث لنا 2XL خو. اللي عنده كرهارت وات. تماموا الاولاد حاجات باهيه راهو. ما لا لا. في الفريق في سوسة مستير عندهم حاجات تشوي زاد غادي بنزل. قال لك فما برلين باكستان. مش نعمل معنا معناتها يا ودي يهديك. حتى نعم peut-être d'ici وقتها تو نقولوا عليها، خاطر مازال بعيد شوي l'événement، نحضروه ان شاء الله. ما لا لا ما لا لا بشبيبه هبلت يا بشمباني كزي بلا سباب. والله العظيم مش مسيبها قال لك خويا. احلى ناس شطرانه اخويا. مستير تو جيت المستير خويا، عندكم restaurant Pirate هذاك يفجع في Pirate. من resto يا ميمتي يا ميم. اوه حيرتنا المواجهة. قاعد نحكي لك تو باش نجوع باش نمشي ناكل، انا فهمت عليك. نكمل توا انا بيتي باش نكلم. عادل هوني ولا يا عاد روح عادل. باش يرجع باش يرجع عادل بشوية كسكروتين. هذا قال لي حضرت لك في l'Agora في جربه نهار باهي زاد live تاع l'Agora في جربه. احلى ناس جربه خويا، دلوله جربه نشيخ فيها مش normal. ايه يا بيه عندها atmosphère وحدها جربه الحقيقة. جربه شبيبة ال cagnotte. اي هاكا حط لهم اليوم ال cagnotte بالله يزيد الحساب. اليوم ربي يسهل ولد peut-être عملوا حاجة في مارسيا ولا حاجة قريبه الغادي، ولا لعبت في باريس وجاو من ليون يجيو 3 سوايع ويقعدوا لعبت تحرك معناها على اللمة والناس تمشي. ريت باش نسالك، ريت كي تعيش هوني كي تخرج لبرا جوبا كي تولي تقرا ولا تخدم تفهم انه ال culture نتاع ال déplacement عندهم حاجة عادية. اليوم راهو يبدا يعيش لهنا غدوه ياخذ ال TGV 3 سوايع غادي طيارة رخيصة مش عارف تسكر بمليون. ايه يمشي بال train euro ب 50 يقصد ولا كان FlixBus ولا في مخه ولا culture كاملة الحقيقة معناها. باهيه باهيه روما يعني خويا peut-être ميلانو، يمكن ميلانو نجيو شكا بحذاك خويا. ميلانو باش نقربوا الناس الكل اللي يحب يجي من سويسرا من مارسيا من نيس من ميلان هكا. ميلانو هي ال centre خويا ربي يسهل. باهيه ميلان، باهيه ميلانو باهيه. سمعت يا حبيبه؟ ما لا ضحك. تيساب قال لي شكون في الحرب في ايران نغزو يحب يمشي معاه يا ودي هذاك اتجاه المعاكس. يا ودي انا ندخل لكم ميلان وندخلوا حرب الاولاد يا صاحبي. قاعدة تشيل مع جوبا نحكي لهم سايبونا من الهم. انا ما نحبش نهزونا الواحد. انا طلعت عملت اقامه في دبي كليت بعض. ولا لا ولا لا مثلت اول مرة في رمضان كليت بعض. يا لطيف انت جوبا انت à part ال give. انت لازمك يكويولك سيدي الحبيب، لازمك حوايج، فما حاجة هنا تتنحى لازم. ليه لزتي هوني نقعد كان هوني كان نبعد شوية تكرب بعضها اخو. يلا حوي قال لك حكينا على générique accident. جي باهي. شيخت عليها، شيخت عليها. expérience باهي الحقيقه. شيخت عليها على الاخر، كنا شيخنا عليها. هي حاجة اخرى جديدة علينا. غدرة، أول مرة أنت. اول مرة. حلوة حلوة. نمشيو زاده في public اخر و style اخر، وحبينا نجربوا حاجة اخرى. اول مرة وحلوه على الاخر. موتيع زاده كيف كلم حبيب وتقابلنا، فاضل زاده مع مادي مشفر كان زاده session مزيانه على الاخر، مع دالي ال musicien زاده، معناها كانت ان شاء الله العباد يعجبهم معناها ال track. وليه تغدرنا به، ما استنيتوش، ما استنينا. وليه حلو حلو. قلنا هكا من الاول مرتضى يغني وبعد نحن نمشيو في وليه وغنيت امباير معناها. اي bien sûr غناية غنى امباير معناتها track rap يحكي على المسلسل. صحيح récap كاينه، فهمت شنو؟ خاطر فما برشا عباد يجي يغني لك générique مسلسل يبدل ال style نتاعو يمشي لل style ويعملها غنايه يخدم بها هو. صحيح. انا عملتها ريت اي عبد صار له accident في حياته يجم يراها يجم يحسها، برشا عباد تعديو بالحاجات. قوية قوية ياسر الأغنية هذيك ولا شيخنا عليها الكل صح. عندنا شكون ربح ثاني؟ هاي سي عندنا، هاو باش يبعث لي الثاني، هات أنا نبعثهولك. شنو فما آخر؟ أنا نبعثهم لك الكل حبيب على الواتساب. بدي هربوا لوحدين، جيتك عملناو بن عروس. مرحبا بكم. هذيك سناب شات، هي تدخل ناحية. هي سناب شات خويا ولا ريق؟ هو ريق بيه يما ساعات يهربوا الكومنتات اقسم بالله ما عادش. اجا تنسهل عليك خويا. ما عادش يهربوا. كان نرجعوا نحكيو في موضوع sérieux تا تدخل في اللغة يدخلوا ربوخ واحد. تنقول لك ايش بيه. تاك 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 تاك. حضرت في باريس قالك، حضرت في باريس انا برجولي عالم اخر جالو روسو صاحبنا. حضرت العباد شيخو بالحق. بنزرت يا بلح. بنزرت ربي يسهل، ربي تتصور في الزمرة في الصيف peut-être بنزرت نعملوا حاجة. درنا شوية بلايص ماهمش معناها عملوا النفطه جربه وين اخر طلعنا نحن بن عروس بوقرنين ذوما هما معناها ان شاء الله صحيح. قالك 28 12 shout out ال 28 12 والله يعطي والله لا سايبها ولا جيب برجولية صح اخويا. هاي ولا جيبوها يدي عندي على سلعة. لا لا مناظر كل shout out. انا من العباد اللي ما نبدلش les axes نتاعي، نفس القهوة نقعد فيها باش تلقاني ان شاء الله بعد 10 سنين كان مازلت تلقاني فيها، فهمت؟ نفس ال cercle نفس اللغة نفس كيما قالوا باي نفس الدار والوجه صور هو كيكا يعمل كل واحدة noir et blanc وتدخل اللبسه يا خويا كيما قد direct جاتني في مخي ما نجمت. هي حاجة معروفة عنها يعني قلت نفس المقرص نفس المعجون صحيح هي بيدها. ميرسي اللي جاب لنا احلى اكي اكسيل خويا. زغوان قالك زغوان زاد live تاريخي عملناه الحقيقة. زغوان تعبيت وشدت بعضها مش normal. بلجيكا فما بروكسل peut-être رانا قاعدين نحضروا فيها ميلون كيما قلنا كهو ذوما هما. باهي معناتها ان شاء الله معبي فما حاجات ربي يسهل العباد. باهي وين طالبينك معناها نحاولوا مش منا نحن ماذا بينا نحضروا الناس الكل partout فهمت شنو هما ديما من ال organisation هذاك الكل. كيما قلت لك مازالوا juste توا شوية الخليج نزلوا ولاد يسخنوا شوية غادي. خوك قباوي لازمنا خويا عندنا دبي قطر زوز ان شاء الله يقص القصف حتى يقف القصف والله ربي يسهل. باهي قطر دبي ليه برشا عباد صحابنا غادي communauté كبيرة وطلبونا برشا وما مشيتش. فما عباد في بالها يمكن عندي مشكلة ما نمشيتش. الحقيقة نستناو في organisation باهيه يعطيونا معناها بلاصتنا بالكدا ونكونوا حاضرين ان شاء الله. باهي surtout اني قلت لك العباد تمشي راه العباد تمشي ما كيما معناتها ما ترد بالك تحط هكا nombre تاع 400 ولا يجيو العباد يجيو ما شاء الله communauté كبيرة. وراه ما يجيوش وحدهم راه رد بالك نعطيك نروح الزب راهو انت اون يسمعوا فيك جزيرة ياما مغاربة ليبيا في الخليج كل تونسي عنده جزيري مغربي صاحبه سوري اردني فهمت. لا، ما تبدا قاعد اسمع، ليلة عندنا rappeur تونسي كاسح جاي، يقولوا هيا نمشي خويا، فهمت؟ مع تعادي لك تلقى مع كل زوز توانسة تلقى مروكي وجزيري في المانيا جبنا فلسطينيين. يعني على ذكر سوسة، على ذكر السوري، في اسمها نحن في مونريال مشينا وقتها فطرنا في resto، السيد اللي يعمل في ال grillades سوري، قال لي وانا عرفتك بحبيتك، الاغنية ذيك. حبيتك. يدي ما صدقش كي دخلنا fan يدي ولا خلينا نخلصوا، كلينا الدنيا ما الكل. حبش. ذبح جمل خويا، كليناه طفل بالحق دلول ولا تقابل عباد. على الولاد. خويا اسمع، على خير الولاد، شرفتونا، السلام عليكم، bye، يرحم. يا معلم، فهمتي؟ donc والله بالحق نحكي لك راهو انا معناتها كيف الراب فيهم ينظموا قدامي معناها. علاش قلت لك قطر peut-être ولا هكا بلاصة. فهمت؟ يمشيوا ويتلموا، فهمت؟ باهي باهي. امريكا يا جوب، امريكا خويا لازمته يعمل tournée نتاع ولا جبده. ما تبقاوش ملمومين فرد، والله فما توانسة ولا ملمومين في des villes américaines. ما نعرفش، ما التوانسة وين محصورين برشا في امريكا؟ واشنطن ممكن، واشنطن. مالا trip نحن عملناه. نيويورك. جبنا سقنا ومشينا. تعبنا تعبنا، تمرمدنا برشا. يعني نحن انت باش مشيت. اه يا خويا. قال. يعني قصيت البرلين 450 كيلومتر من فرانكفورت. مرحبا بك. عبد الرحمن مالك او قمرو. هذا صعب باش يجي باش نقابلوا بالذنب. مرحبا بك. اول واحد هذا. ما فيهاش، خاطر déplac يت العباد عملناهم من هامبورغ ومن كولن وجاو من بعيد، راه قابلنا العباد خويا، مرحبا بكم خويا، نعملوا live به ان شاء الله. خويا عبد الرحمن خويا، ان شاء الله نقابلوك في برلين. البانيا يا جوبا، يقتلونا في البانيا. كرتوش. يعني يقول لك عنده كلمة نتاع مشينا. البانيا ليه باش تكبر رانا؟ انت اسمع، نبدا ساعات قاعد في ال live هكا نقول لهم par exemple، نقول لهم والله نحب نطلع لسوسه، نحب نمشي لقليبيا، نحب نطلع نشوف شبيبة في صفاقس exemple، كي تبداو ال commentaire ات: جوبا يجا لهايتي. يجا. جوبا يجا للدنمارك. يحسوني، عرفت الدنيا اللي انا عندي فيزاوات العالم الكل، ويحسوني اللي قرابي نتاع يطل. جوبا طل اي هكا نتاع دليله. كي نمشي لكندا، اسمع، طول فانكوفر، طول سان دييغو، طول، يعني نحكيو على قارة اخرى. قارة اخرى، طيارة 4 سوايع. جيت انا نمشي نعمل ايامات وخدمه ونروح، والحقيقة العباد اللي برا تفرح بيك. مشينا تورونتو، partout، اي بلاصة العباد تفرح بيك برا، حبوا هكا يشموا التونسي معناها، وكل قاعدة هذاك الكل فرحوا بينا. باهين خويا، والله ربي كيما نقولوا ربي يدور بينا كل العباد الباهيه ساعة الشبيبة عز الناس. السنغال باهي السنغال. فما في ليه فما في ابيجان برشا توانسة. نتصور ايه. كوت ديفوار هبله. عمرك ما عملت ضربه افريقيا؟ ليه الشيء هذيك ما مشيتش الحقيقه، نيجيريا، كوت ديفوار، سنغال، الكارو ذاك ما مشيتش. تصور تعمل لهم هبطت طول Sud-Afrique خويا. ليه live في الكوت ديفوار؟ انا نتصور يوفوا بالكرتوش تموت، باتريس لومومبا خويا، شنو؟ بوكو حرام. مشيت خويا لعب. والله خويا، تي ليه وليه فرقوا فيهم برازيل ويا. هاي باهي ياسي الولاد. تحبش تعمل كليب في البرازيل؟ تصور ولا برشا عباد قالوا لي مشيت عباد البرازيل، يعني تو العباد ولات تعمل في حاجات اخرى في البرازيل. اه تحب مكسيك man انت يا. peut-être، ليه يمكن l'Asie، مخي في l'Asie، يعني اسيا الشرقية هي الفازة تو صاحبي. ليه مو انا خاطر طالع البرازيل في هود، donc قلت لك تحب تجي. اه انت عندهم برلين تو هي امريكا ان شاء الله ممطر هذا البرازيل. ليه printemps. printemps، حسبها printemps. اي عاد كيك. كروفيت. بين البينين وسي انت مطر صاحبي، تقول لي مطر بنتها في المطر تبدا ترشرش خيطين من السماء وانت سامبا ايش خريت علينا كوبا، والله ماشيين في يوت مع ميغال هبلة باش نعمل. نمشي في الدار، وين ما نمشي يعرضني كشكول، عندك quantité نتاع كشكول. هاي توا كل واحد فيكم كيف بيهم روحك تموت هكا. نبيع فيهم انيهم ليه كشكوليت normal ولا كشكول؟ ليه يعرضني واحد. نتاعك صاحبي وانت هز. بالك راهو ضربت ضربه مش normal، كشكولات قبل مش normal، العباد تمشي بيهم للاستاد ويلبسوهم. انا في الفريق انا نحكي لك راهو pack رهيب معناها نتاع. انا خويا ها مازال عندي بخلاف اللي في. سنة بالساك. انت ايش بيه؟ شنو هي؟ هذوما ما خرجوش، مازالوا ما خذوش حظهم. بلجيكا كانك طالع لبلجيكا. كل بلاد عندك. هذا اللي مصحح فيه، هذاك عليه غادي، هذوما مصححين فيه. شو جالتا سراي هذا؟ جالتا سراي مصح فيه اوشيمان تاع نيجيريا. OK. البونتا ومصح فيه الرواساني. هذا جاني من عند وطفله من الشبيبة عايشه في تركيا. هذه طرح فرنسا وتونس في قطر. OK. مدينة تعليم هاي. هذه واحد اخر جلطة سراي. السرايا. لحظة خويا، هذه شنو؟ هذه كأس العالم، قطر زاد. فيفا، هاي شو حيد هذه جبتوا لي كرو كان صدقني يا ربي، هذه ريال مدريد من برنابيو، Champions of Europe، finale لندن 2024. حلو. هذه finale لندن وحيد مرقدهم هذو. لا، باين جي وقت هذوما راهو. هذين باش نمشيو بيه لبرلين. هذا برلين. حلو. بايرن وريال. سامعني، بايرن منشن راه. برلين احنا عندنا هرتا برلين. مالا نحيه في شوفوا هرتا برلين. هذا يوفي مازال ويلز، تفرج له حايد. هذا روما. روما بالزنداني، هذا بليد راه هذا كان هبطوا للبيع ما يهبلوا عليه. ديما ذاك. ليه روما زنداني وعندي روما الاخر هاكا بالذيب القديم. مازال مازال خويا، ما تقلقش ما تقلقش، فما كل شيء، فهمتني؟ هذا مانشستر سيتي وريال مدريد هذا. هما شنو كل طرح يخرجوا؟ كل طرح يخرجوا كعبيت personnel كيما هذي نتاع مودريتش، غزول هذه spécialité مودريتش، ريال مدريد. ليه مهبول، انا نقرمش نقرمش كشكوليت. مرة راه كشكوليت à ce point معناتها. ليه كنت قبل ضربه ضربه، انا من ريتهم هذوما. وعندي في دبي مازال وعندي برشا كيف كيف. انا نحكي لك في الفريب قبل كانت حله باله نتاع كشكولات يدي العباد راهو كشكوليت. وكل طرح اللي يمشي بفازة معناها. صحيح، هذاك كشكول ايطاليا 2006، Coupe du Monde. غرام خويا، انا تغرمت. هذا قال giveaway برسمك تاع الزنداني تاع روم. ليه والله هذا. يغزل غزل، قال لي عادي اقوى يودي Empire Empire، هذا فماش منه. خلينا نعاودوها مرة اخرى، Empire EMP 1 RE، هذه Empire و Empire و Emperor يا الولاد، خلينا عاد في Empire بالبي. يا ولدي حاجة اخرى، هاو فسرتيرهم ان شاء الله يعرفوا يكتبوها. جو كبير. يكتبوا انا بالله Empire كيفاش؟ بالواحد. خلي يكتبوا انا الكل، خلينا نفهم هذا جو به، خلي يصلحوها تفهمها بالله. يا مدام يا مدام يعطاك مليون في الزندياني برا خويا كمل. ليه والله لنبيعو. مش بايع. تساومني فيه واحد romaniste من روما. هذا غلط هذا. يعجبك شي زيت. بالاو بالا يا ولدي. امباير ليه عاد انت؟ يا صاحبي تبع اللي خبرك، شنو اخر تقول امبور. لا لا فارقوا فيها. زعما كليت شيش عملوا عطاو دونيشن. شكون؟ خلينا نشوفوا نعملوا طلع عليهم. ليه كانيوت فهم هاي. كانيوت برا ان شاء الله زينة. نزيدوا نبارتاجيو على الانترنت. كانيوت بجنب ليه؟ هاي هذا ايه كانيوت. كانيوت rafraîchi sept participants تو. كانوا اربعة بكري. لا لازم نعاودوا نبعثوهم. تراه sept participants، هاي حل يديك. لا عاود حط لهم مرة اخرى هذا الواحد. ليه جماعة الانستغرام اكثر؟ عشان تحكي لهم كي يتقلقوا. جماعة الانستغرام اكثر خويا. يتقلقوا. وليه توا اليوم le 15 الشهر، وسط شهر. وسط شهر مازال. مازال 25 هذا باهي تمشي. يلا الله يلش هذا imperméable. يا ريتك العلي حل كل شيء حل في باله. imperméable الخو، imperméable يصب في الوسط. لفيته ماكل الكل عليك انت يا خو. imperméable يا الخو. امباير بالجريك كل مرة واحد شنو بالعاني امبرو هذا sûr نعرفه. ليه فارقوا فيه بالعاني هما بعد مرة كيك باش امبرو شنو امبرو اديداس بيا بون شنو هي امبرو نتاعك؟ ليه اسمع راهم مقعرين. تصور انا والله ساعات امبورت ولا امبورت امبريموت امريكا خويا. يضحكوني ساعات. نحكم بالواحد لحظة لا نقول لك كيف يضحكوني ساعات كومنتاريات. متنمرين ياسر. امبوريو امبوريو هذايا امباير بالايطاليان. امبوريو ارماني. عندك سيزاري بليسيما جوبا andiamo andiamo خويا واحدة امبير خويا والله مشيت. اسمع هاي الولاد مش خليكم لهنا مع جوبا في امباير وهذوما الكل. لا لك جاوكم بيه جاوكم بيه شيشة وزرت يا ودي يهديك يا فرج. هاشتاج اعطيني متاع روما يا ودي كي تطيح عليه الارواح هذيك. يعجبك شي زيد اخويا imposteur. قلت لي حليت لهم تري piste حليتها ربي يهديك. embrayage مشيت بيه بيه معنا سويل والله يذكر منين جاي امباي؟ قلت لي ثلاثة نحن من غادي جاي لسه. بدينا كعائلة، بدينا الاسم معناها المخ كفاميليا كهذاك الكل، donc بدا. في concept نتاع empire اللي هي الامبراطوريه. امبراطوريه. بدينا l'empire carthaginois، بدينا l'inspiration نتاعنا من تونس. donc اسامينا قبل كانت حنبعل، حزدروبال، بعل حمون، c'est واحد dieu والاخر savant، c'est des guerriers. donc كانت وراها خلفية كاملة باش نعرفوا على شنو نحكيو، وحبينا حاجة identité تونسيه، ومن غادي يمشي اسم empire، خاطر ال concept تاع empire هو تمشي وتتوسع وتكبر. empire تبدا في رقعه جغرافية وتمشي وتكبر. الامبراطوريه. صحيت، هذاك هو نحن كيما العثمانيه، كيما هذوكم الكل. ال Grecs. donc غاديك نحن بديت من غادي empire، واليوم ما تبارك الله قداش من سنة ونحن في الامبراطورية يا خويا. embouteillage الاخر باهي مريقل صح. باهي زيد embrayage. دخلنا في الطبعه. اسمع امبابي، باهي الاولاد، باهي تحب راهو ال création هاي ترى. باهي قاعدين يتكتكوا كل واحد. يزيدون embarquement، شنو صاحبي مخك في الواحد. important. empire. لا حول. emploi، العنبر حلوه، دلوله empire هذا في مصر، انا نقول لهم empire empire. empire. يا اخي مشي الكليب اسمه empire، كتبناه empire. يا عمي empire، ما تقولي توانسة اجدع ناس. empire. اقوى عباد في مصر، اجدع ناس. تعرف علينا نعمل كنا نطلعوا معي، قلنا منين انتم منين؟ قالوا ليبيا، اجدع ناس توانسه. قلت له قال له اللغة تاعك عرب. سنة طلعت اجدع ناس. اجدع ناس تيزي، قلت له حلبناك صار المناظر نتاع منين؟ من نيجر. اجدع ناس، اجدع ناس. ولا ايه، طلعنا قلنا لهم الليل. direct ولا اجدع ناس. نيجيريا. اجدع ناس حبيبي. عمري مشيت لمصر، كنت ماشي الزحي خياط كعبت. استنى في كنت ماشي شي صبيت. ويكلو ليه ما يبلك الفاز هذيك. ما لازمك موافقة امنيه. ليه juste وليت واحد من غاديكا كيما يضمن فيك هو. كيما دبي. فما فاز هكاكا واحد تحكيها فيها، اما لازمك اللي باش يضمن فيك من غاديكا بالراس، فما عباد تصل وترجع، فهمت؟ لازم جو به. بدلوها هاي، بدلوها. ما عادش معناها كي تصب فيزا وموافقه امنية. لا ظالي ما عادش هذيك. ريتهم هبطوهم برشا عباد صبهم بعد هيكا، وخويا هذاك اللي كاتب شبيبة هنيون على كل. نعملوا récap صغير donc. bien sûr. récap صغير العباد اللي خلطوا توا le 27 مارس ملتقانا في بلتازار في تونس في centre-ville شارع باريس. donc خلينا لهم الليانات كل موجود، ساكن موجوده، وعندنا زوز ربحوا معنا باش يحضروا كيف كيف. بعدها هي فما le 3 في سوسة في نيو في الجولف كيف كيف، فما زوز ربحوا معنا في backstage يكونوا حاضرين في empire بركه. من بعد ان شاء الله عندنا le 10 في عينه تنونسيو كيف كيف زاد في قمرت. وينك يا ميجو؟ الو الو ويروح ميجو. وينك يا ميجو؟ ميجو باش يجي. ومن بعد ان شاء الله عندنا le 24 افريل. عندنا le 24 افريل زفاره وين الغزو؟ 24 افريل ان شاء الله في برلين. كما قلنا اليوم تاع تسكر موجود، وان شاء الله كان فما حاجة نتاع backstage ولا عباد باش تسكر، ماذا بينا ننكوراجيو العباد انه يجيو، surtout صاحبنا اللي بيجي من فرانكفورت مرحبا بيه. هما كما قلنا surtout زاد من بعد على الموسيقى كل مده راه فما track عنده حكايته وعنده خدمته، donc الالبوم قاعد ماشي ويتواصل. اقعدوا معنا. اما خير ساعتين يوغا ولا يهدي يهديك يا صاحبي، يهديك ويمشي بيك، يهديك يرحم والديك يا ودي. راهو كيف كيف تو مازالوا غادي راه امباريتر امبيفير يا الولد وفات يزي، راه يزي منها يزي كاو. شنو جيت شنو نقول لك، اعطينا scoop وقتها اول titre يا تاع بري مش دا تاع بري. الحقيقة فما حاجات مازالت ما ترشكتش بالكدا كما نحبوا نحن، ما مازال نتصور اول افريل هكاك باش يكون فما حاجة ان شاء الله. هكا donc قاعدين نحضروا فيها، مش نحضروا حاجة بالكدا، نتصور ال date غاديك. ومن بعد راه فما حاجة هيك تعطي date، فما ال timing مهم، نعرفوا est-ce que الجمعة ذي اللي الاخرى شفاها شعنا جاي ظروف voilà، هذاك مهم. ساعات ال timing اهم من ال titre، صحيح وقتاش باش تهبط اهم برشا معناها. وهذا هو ان شاء الله في الصيف زاد نكونوا موجودين ان شاء الله في برشا بلايص كما قلنا. العباد اللي طلبتنا نحاولوا نكونوا موجودين في تونس الكل. نتصور العباد اللي حضرت عملناه وزاد عملوا جو باهي، ان شاء الله سنة نكونوا خير ان شاء الله وربي يسهل ان شاء الله. زين ويا حبيب قوبه معنا سنة. معنا نجيب لك كشكول برلين نسبيين. يرولي يا ماما يرولي تحشمتونا ما راجل كي بوير امبرو شبيك يدير ولا ومزود والاخر ميقالوا حليب. عندي قصة عليكم جبنا قداش يتفرجوا 5400. صح عليكم امريكا. شنو حكايته الشلغم هذاك اللي يحطوا فيه؟ يا يعطوا فيه يضحك، هذاك شاده بالضحك هذاك عليه. ampèremètre. يا ودي شاد، اقسم بالله والله العظيم شاده شاده. ampèremètre. ما عادش تقرابكم يا ريت يفوا تو. يا ماما يرولي. لا لا، مناظر فهموها، انا باش تشد هي تو. يعطيك. Imperméable. خويا يعطيكم الصحة، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. قولي happy birthday خويا، ويا فرحوا بينا. والامباير صاحبي. عيد ميلادي تعدى الايامات اللي فاتوا خويا، يعطيكم الصحة ان شاء الله ديما لاباس، ان شاء الله عام خير علينا الكل. هكا. شيخ قولك في ال live والركشه ولا برجولة؟ باش. عندنا 3 سوايع توا live. تيزي بلا. والله 3 سوايع. والله سؤال. والله مش اش قولك؟ لا، ماشي مروح انا. اش قولك خويا؟ والله يا والله خويا. ما انا تو نحب نفسرلك شنو نعمل انا في ال live تو. par exemple انا ال live هام تاعي كيفاش ندخل خويا نقول لهم هيا نركشوا، نبداو انا غاديكا ونحل خويا، نبدا ريا. تفرج معاهم ولا حاجة. اش فرج، اش فما flash score خويا، اش فما جديد، كل تايم صحابنا هبطوا حلقة نحطوه، غناية امباير هبط عراب ندخل، وذايا حنا باع الكور اليوم شو نشوفوا شو عمل. حالة بعد الليل زاهي به. صحيت ندخلوا صاحبي ومن بعد تك وين نمشيو؟ نمشيو نتفرجوا في مسلسل. فما رير قدام كان تعرفوا نتاع بسام الحمراوي اها وذا. ندخل رير قدام نوحلوا حلقتين رير قدام نتمقعروا كذا فازي. ومن بعد خويا. كملوا 9 تاع الصباح هاي نتصور مادام هذوما الكل. ليه مازال بعد نلعبوا easy من الفرجة، نلعبوا شوي. بالليل الكل كيف. عندك اللعبة ذي الدور في وسط يحطك في بلاصة في تونس، فهمت؟ يحطك بلاصة ذي في تونس، تدخل هاي تحط يا وورد تحط تونس وتلانسي خويا، تاك تدخل تدور في تونس بال Google Maps، لازمك تطلع البلاصة هذيك وين في تونس بالضبط، طيشك في سفير واحلى هيك. من بعد خويا نحطوا هذه بينجو. تفهم كور انت يا؟ لا شوي. ليه معناتها قروم في الكورة. اللعب ليه هاي. ندخلوا هذايا كورة هذايا football bingo. يعطيك اسامي باز عرضتك نتصور هذا يعطيك اسامي جواريات هاي football bingo باش نحطك daily challenge. هذا زعما par exemple خويا فيديتش هذا وين لعب؟ كور في صربيا. سربي صحيح. هكا تحط انسو فاتي. انسو فاتي وين يلعب؟ في برشلونه. برشلونه صحيح. ديبالا، باولو ديبالا وين كان ما عندوش بلاصة قول يتعدى، فهمت؟ لازم لا ما لعبش فيهم، ما فماش. عنده بلاصة. هوني لحظه، وين لعب؟ لعبوا مع بوفون. لعب مع بوفون. مثلا مع جوارات. بيدرو نيتو. نيتو gardien برتغال. لا. البرتغال فهم. بيدرو نيتو. جوبا تاخو فيه الكشكول 200 sub. يا ودي. قداش sub؟ كيفاش تحسب الحساب؟ اخويا يرحم نضرب خميسي في نشوف خاطر انا ك manager نبيعوه راه نجيب واحد. 200. 200 فوق. 200 في 5 6 اورو اما يوصلوا لي 4 الحقيقة نتاع ربي. fois 4. 200 fois 4 اورو. 800 كل 1000 اورو، هات 1000 قولوا هز oui تجيب بعد من باب الفل. نقسموها اثنين. 250 sub. نقسموها اثنين ساعة 225. ليش 25؟ ما نلقاش commission بتاعي 25. يا اخو بتاعك انا تجيب لك كشكول مش تاع. خويا شو اللقطة هي؟ احكي مع ال manager، فهمت؟ ندخلوا نلعبوا هذا بيدرو نيتو برتغال، تابسوبا هذا axial من بوركينا فاسو، حكيم زياش تدخل نلعبوها ونشوفوا شكون يجيبهم، لازم الكل صحاب. ريفر بليت هذا يلعب. ها كثير عندك. ارسنال. 300 sub كشكول انا راني نبيع. Ballon d'or. هاي Ballon d'or نتصور شنو. شيشاريتو. مكسيك. بابا عليك اوباما يونغ. شو لعب مركز كورد. هز Europa League. هذول. مغالط ريتها. لعب Champions League، هذول لعب مركز كورد finale. مولاي finale وين ماركا finale؟ فيرلون مندي نتاع الريال. OK لا ايفرتون. في Champions League ولا ليه مندي لك l'arrière ماركيش finale. روبرتو فيرمينيو. بينيتيز هذول يلعب. غلط. لا. بيبي l'axial تاع الريال. OK، شنو عمل ويا ليه؟ ما- اي اي هز. هذول يلعب هز. غلط. يا والله. اخي سيمون. تنجم تاع ما تنجمش. سيمون هولندي. بالاك المعلم. الماني إيه. مش هز بالاك، شو وين لعب؟ مش هز يا أخي. World Cup. مع تشيلسي لعب. جواردادو هذا جواردادو. مكسيكي. هي مش جواردادو مع شكون لعب؟ لحظة نشوفوه. لعب مع سيلي. فالنسيا ذا. بابلو ايمار هذا ريفر بليت. ولا تعرفوا بابلو؟ كان ديس في بالك كانوا بلاصة مارادونا باش يكون بابلو ايمار. لويس ساها. هذا صعب في ال processus، كنت كي تشدوا بالاير يدز بيهم قسما بالله لا يوقفك حد يدي. كانت ماكينة مانشستر في ال processus. القدام. هو روني القدام. يا يبدي عندك التيري ززاره كفردينو. ستاب. وسكولس خويا في الوسط، كاسحه كاسحه هذيك. ستيفن جيرارد. حتى هذايا زاد اش ماركيت بيه بال centre processus. يشوط. دزها ما شتر يلاقيهاش دق عتيه. خويا. هو توت ماسكيرانو هاي. ماسكيرانو ما لعبش في ترى لعب امريكا. في ايفرتون هذول. غلط. دافيد راي gardien هذا. توماس مولر. ما خرج buteur، خرج buteur. هاي ترى حط. هاي. لو. لوكا يوفيتش. وين لعب يوفيتش؟ هذا البونتا السربي ذا اللي لعب في الريال ولعب في جمعية في المانيا، بعد خذيته الميلان. بروزوفيتش ماركا هذا. بروزوفيتش. بروزوفيتش تاع الانتر. هذول managed by بينيتيز. لا لا، ما ريناهاش الانتر بينيتيز. كريستنسن، اندرياس كريستنسن. تعرفوا ذا؟ هذا axial، لا. صحيح. axial من الدنمارك. هذا اذا كان كاريستياس، كان كاريستياس avant-centre في الاجاكس قبل. الو الو. وينك كونيا. خويا؟ ما بابا لعبش في الغالي. ايفرتون كونيا. غلط. كريم بنزيما. هز. managed by بينيتيز. و scored in Champions League final. تصور ترى. ماركا contre ليفربول. لو جورجو كيليني. كليني لعب في امريكا كان صدقني يا ربي. زعما. ينزل برا. يا ميجو. نصير المزراوي. مزراوي. لحام تاع لعبه هذا المزراوي. مصاير مزراوي l'arrière ماروك تاع يونايتد. يا فلان هنا وين؟ لوشيو هز Europa League مع الانتر. صاحبي لوتشيو اسمه مال axial كان كيسة صحيح. غلط. رونالدو نازاري هز Europa League نازاريو ولا رانيا بينيتيز؟ لا لا لا، شو دخلك بس اسمع لا. ارشافين. شافين زاد ما لعب إيه، هذول بينيتيز نتصور كان صدقني يا ربي. غلط. لا. volant هذا. شلون هذا ما نعرفوش. هذا pointe الماني. لا. volant ما عنده شيء هكا. you lost. يعطينا الصحة، عملنا ثلاثة لا كعبات. هذايا لك شد فيا شد اللوت فكر بها الجواريات هو. يا خويا كريستنسن هز Europa League. OK بابلو ايمار. بابلو ايمار راني بينيتيز. بينيتيز وجريليش لعب في لعب في بيتو. هاي حلو. فهمت، نلعبوا لعب بهذه خويا كل لا يا مرة خويا. على الشبيبة اخويا. فهمت، نتكتكو خويا، هذه هي الركشة. وين وصلوا؟ وين ساكر الغزو؟ سوسة منين امباير؟ اتو ياتو bientôt نحطوا lien عنا نحن في huit participants. احلى سفيان سحنون واحلى مريم عباسي واشرف البحري ونونيم وفراس وعبد المؤمن بن رحومه مريم ميهوب ودالي ولها. يعطيهم الصحة. يعطيكم الف صحة اخويا. يبارك لكم. وربي يفضلكم. كيما قلنا par rapport السوسة تو نحطوا الايامات الجاية lien ان شاء الله منين العباد حط تجي لك توصل. يغني في اغنيتك هذه. big shout out. أوه، بالحة يا من الايامات. اوه يا يحكي لك تعرف ستر هذايا من وقتاش هذايا كان في track اسمه Hip Hop Is Back فيه كيلا وكوكي ونحنا صرت جيريرو مجرم بالحق مش دينيرو بطولي من فوق الكنترولي كيما ريو دي جينيرو قديم. قد إيه عنده؟ هذايا track 2011. اوه يا كي توا نسيتو ال texte جملة انا الزح. نسيت جملة كيفاش عايشين. 15 سنة. يا ودي نسيتو عايشين تقول في prison hip hop الفيزيون mes voyelles mes consonnes je consomme mon flow على ال console نسموك يا مش ديلا ربدو زيت تاكيلا هلو شكل flow مسلوح على الفينيلا ايو فانتي بال beat انا والموسيقى jumeaux poids lourd كي sumo sauvage متريني جودو صدق جيريرو مجرم بالحق مش دينيرو طولي من فوق الكنترولي كيما ريو دي جينير. وحافظها لتوا. عمري ما غنيتها live شيء ما قعدت توا ذكرني فيها طفل والله توا ذكرني فيها. كيس والله كيس يدي الشبيبة يتبعوا خويا. والله يتبعوا ذي نحكي لك راهو titre من المعتق جبد السيد. راهو tranche d'âge اللي تتفرج توا نقول لك نعطيك انا ممكن من 13 سنة لل 40. فما حتى برجولية. 45، فما شكون عمره 45 يتفرج. كاس على الحقيقه، كاس. والله. الولاد توا هذاك تبنى عمره هاي بالحق. والله ماني مفدلك وانا لا، ما عارفها. قبيلة قلت لهم عمري انا تو اشتري العباد هاي خويا وريهم هاي. كل واحد عمره هاي. ورا الاولاد. 20، 30، 18، 24، 17، 28، 26، 31، 43. ما شاء الله خويا، مرحبا بكم. 26، 30، 21، 17، 16، 38. 97 شنو يا معلم انت؟ مش يا حاج يا اخي. مش العام. مش قضية عندك chargeur. تستريو بعد تولي تفدلك 100 ريتك ساعة. 103. 3 سنين تو انت عمرك ساعة. 85. لا ما والله فما تصور. زاد هاي. مش تصور. هكا كل صغار ولا كل كبار باهي. الو الو. مسحور نروحوا direct عايش خويا. لازم ساعة وربع. لا. غدوة حد street food سكر. مازال والامور محلول. الكل سكرت. حب جيب لكم ماكلة. فما واحد تعرفوا في بالي بيه. مش هذاك بعيد اللي والله، دلول وحلو وبنين. دلول وحلو. لا ما معنا. بيعهولك. وينو دلول؟ بيعهولك على الاخر، يا الحويل يا الحويل. وفات العمر يزي الاولاد. ليه هربوا؟ يا خويا. نص فما شكون عملوا صفر 0.5. ليه بولادي. خويا يعطيكم الصحة، يعطيك الصحة على خويا ال invitation. مرحبا بك à tout moment. والولاد معناها عمل جو بالكدا الحقيقة والله الشيخة وتفكرنا برشا حاجات ونتصور نجموا نقعدوا حتى 5 سوايع. والله ناخذ. مازالوا برشا حاجات نحكيهم، نتصور مرات الجايين تو نحكيو بالكدا. موضوع يجبد موضوع، موضوع يجبد موضوع. بالضبط، هي مازالت الحقيقة برشا حاجات. ربي يسهل خويا ونشوفوا العبيد في الخير، وقداش حلمة كبيرة وعمل t'avancer. معناها كنت معناها جاو عوام باش نبطل وباش نبعد وباش نسافر وذاك الكل، وتلقى روحك في responsabilité والعباد تقابلك ويقول لك راهو اثرت فيا وراهو غنياتك مسوني برشا. donc قاعد نلقى فيها عمل ترزن المسؤولية وعمل نولي exigeant اكثر، واثرت فيك في حياتك وعمل عبيد معاك وعبيد تدز ونهار اللوطه ونهار الفوق، discipline مهمه. وكهو خويا. donc ميساجات تاع العباد، motivation، كان هناك ميساجات جوبا دوخ نوع العباد اللي يقول لك راه كبرت معاك وكذا، والاخر جبت صغار، والاخر عشت، والاخر حضرت لك، والاخر باش تفهم انه الموسيقى c'est un message universel و intemporel، معناها يقعد. يعطيهم الصحة الناس الكل، هذا هو. خويا وان شاء الله نتقابلوا في الخير، نتقابلوا. جيت انا نقول عفيف، خاطر عفيف راه حاجة. جيبوا جيبوا عافية. عفيف راه. يا ولدي دعوة مفتوحة، surtout انتوما خويا وصحابنا، والله ما مرحبا يا خويا. راني مانيش لاني تلفزة هاك ريت هالركشة ها حوايجي خايفين لاني معناها لا لا. خديتي لا ما surtout الحلو فردزنا بالحلو هكا. ديما طل علينا براسي متعدي طل خويا، هاك عرفت البياسة فهمتي، متعدي طل. مرحبا بكم à tout moment. السلام حبيب عليكم زاد الناس انت الكل. عندك خويا. شكون هي يحب نتهنى يجي؟ ثلاثة نكلمك ميرسي على الولاد. المانيا ساعة passeport وين اعطينا passeport. شد هاي خويا هاي. passeport. خلينا نحطوا لك في ال enveloppe هذا. ال enveloppe يمشي. اه يا خويا ملتقانا في برلين. تجيك تبصم direct. يا ولدي. اه يا لا امريكا. passeport عندنا نمشي واي. امريكا قال لك خويا راني مانيش مسيبها الفازة. فكر نبدا مروح في ال lycée ندندن فيها بيت كعلة، يا حسرة توا عمري 31 سنة. اه حكاية ترى عباد، والله حكاية. اش قلت لك قابل عباد البرا، surtout جوبا في اللايفوات. انا تعرف مرة فما واحد نتفكروا السيد كيما تو في ال live تاع مونريال 2021 جاني طفل، طفل معناها نديدنا ومعاه ولده عمره 10 سنين هازو concert كامل. زح. قال لي انا صاحبي خرجت، ما قد عمره ولده، اما قال لي انا خرجت حضرت لك في تونس وتوا في مونريال معايا ولدي جبته لل live. والله لحمي شوي نحكي لك فيها قداش marquant معناها في l'histoire نتاع l'artiste انه هو ولده هذاك الكل. سلم عليه برشا هذا صاحبي. كيس كيس. هاي يا خويا هاي. الو الو، اهلا امباير، مرحبا بك خويا ابو. merci beaucoup. نعم وزيرك سيسر ويحكم. مرحبا على reste لوز. ربي يبارك لك خويا، ربي يوفقك خويا. مازلنا باش ربي نقابلوا يفتح برشا. عليك خويا، ان شاء الله زين. ان شاء الله زين. شيء قهوتك خويا. تحبش لا. تهزها؟ لا يزينا من القهوة، تو قلت لك عاد وقت السحور ما فيهاش. وحلو. نحكي لكم برا. حلو بنين ودلول. كشكول والله عيب. لا يا هم الكشكولات نتاعو. كشكول خويا، وجه كشتي وباهيه ودلوله. ايه تهنى. يعطيهم تهنى. الصحة شبيبة. الله يا خويا قوباو. احلى امباير، merci beaucoup. على خير. مرحبا ويو يا ميك عزايز. الولاد خويا لكم زين، تشرفنا بكم وعلى خير خويا، ربي يعاونك، merci beaucoup. بانان. واه يا خويا بيناتنا الدنيا وديرة.